صراع داخل جماعة الشباب الصومالية، كراتي وديري، مواجهة محتدمة على الزعامة. كراتي يصفي خصومه وينفرد بالمشهد الإعلامي. بحسب إحصاء لأخبار الآن، سجل الظهور الإعلامي للرجل الثاني في جماعة الشباب الإرهابية مهاد كراتي رقماً قياسياً في العام 2023 بواقع 8 مرات في الإصدارات المرئية، مقابل مرتين في العامين 2021 و22 و3 مرات في عام 2019، وظهور محدود في الكم والنوع خلال الأعوام السابقة. تعتمد تلك الإحصائية على رصد ظهور كراتي من خلال البحث في الأرشيف الصحفي لوكالة الشهادة الإخبارية، إحدى الأذرع الإعلامية لجماعة الشباب التي تعيد نشر إصدارات مؤسسة الكتائب، الذراع الإعلامي الهام لجماعة الشباب أيضاً. تصاعد الظهور الإعلامي لا يقتصر على العدد فقط، بل يمتد إلى الكيف، فمن الاقتصار على ذكر اسم مهاد كراتي ضمن قادة آخرين إلى تصدره إصدارات كاملة، كما في الإصدار الأخير في نهاية ديسمبر عام 2023. ظهور إعلامي متزايد. نشرت مؤسسة الكتائب الإعلامية، إحدى الأذرع الإعلامية لجماعة الشباب الصومالية، إصداراً مرئياً في 4 يناير 2024 لخطبة ألقاها نائب أمير جماعة الشباب ورئيس جهاز استخبارات الجماعة أمنيات أبو عبد الرحمن مهاد الشهير بمهاد كراتي في حفل تخريج مقاتلين جدد من معسكر الشيخ شريف عبد النور. كراتي تحدث لمدة نصف ساعة، وحضر الحفل عدد من قادة الشباب. ظهر واحد منهم كاشفا وجهه على المنصة إلى يسار كراتي، وهو سلطان المحمد، المعروف عنه أنه كبير مستشاري أمير الجماعة أبو عبيدة، وذلك بحسب ما نشره الباحث في شؤون الجماعات الإسلامية كريستوفر أنزالون على منصة إكس. كراتي تطرق في حديثه إلى عدة موضوعات، منها ما وصفه بالمرحلة التي يمر بها الجهاد في شرق إفريقيا والنجاحات الكبيرة التي حققها، ورفع حظر السلاح عن الصومال إلى جانب ما كان يدور بين الصوماليين عن المحادثات بين الإقليم المنفصل من طرف واحد سوماليلاند والحكومة الإثيوبية حول منحها منفذ بحري مقابل الاعتراف بالإقليم كدولة مستقلة ومزايا مالية. قبل أقل من شهر تقريباً في 26 من أكتوبر 2023 ظهر كراتي متحدثاً في إصدار بعنوان 30 عاماً بعد سقوط البلاك هوك، وذلك في الذكرى 30 للاشتباكات التي دارت بين القوات الأمريكية والأممية التي تدخلت في الصومال بين أعوام 1995 و92 لإعادة الأمن وتقديم المساعدات الإنسانية بعد سقوط الحكومة المركزية عام 1991 وأمراء الحرب. خلال الإصدار روج كراتي للدور المزعوم لجماعة الاتحاد الإسلامي التي تعتبر الجماعة الأم للسلفية الجهادية في الصومال في المعركة التي دارت في سوق بكارة في العاصمة مقديشو في 3 من أكتوبر 93. تنامي نفوذ كراتي. هناك ارتباط بين تنامي الظهور الإعلامي لمهاد كراتي وتصاعد نفوذه داخل جماعة الشباب على حساب أمير الجماعة أحمد ديري، الذي تجمعهما عداوة شديدة منذ العام 2014 حين اختير ديري أميرا للجماعة بعد مقتل سلفه مختار أبو الزبير على حساب كراتي الذي يرى نفسه الأحق بالمنصب. وأحد التغييرات الهامة هو استبدال كراتي زيه من عباءة رجال الدين إلى الزي العسكري للقادة، فضلا عن زيادة التقدير لشخصه من جانب القائمين على الإعلام في الجماعة، حيث وصف في الإصدار الأخير بالشيخ القائد بدلا من وصف الشيخ الذي لازمه كثيرا. واللافت في اللقاءات الأخيرة أن كراتي لا يتحدث بصفته رئيس أمنيات أو نائب القائد، ولكن بلهجة شخص يتحكم في كامل الأمور ويبدو كالأمير الفعلي لجماعة الشباب.
أخبار الآن حصلت على 3 شهادات من 3 مصادر صومالية في وكالة المخابرات ومخابرات الجيش الفيدرالي طلبوا عدم الكشف عن أسمائهم، ترجح وجود تعاون بين كراتي وبعض أجهزة المخابرات الإقليمية والدولية. كانت آخر عملية تصفية طالت قائد في جناح ديري هي اغتيال الرجل الذي كان ديري يعده لخلافته في إمارة الجماعة، داود خليف الشهير بمعلم أيمن، في غارة جوية استهدفته في مدينة جلب في جوبلاند في 17 من ديسمبر عام 2023. بالإضافة إلى ذلك هناك شهادات لقادة سابقين في الجماعة منهم إبراهيم نظارة اتهموا كراتي بالتعاون مع استخبارات بعض الدول الإقليمية والدولية. إلى جانب ذلك قال ضابط في وكالة المخابرات الصومالية طلب عدم كشف هويته لأخبار الآن إن اشتباكات مسلحة حدثت خلال الأشهر الأخيرة بين مجموعتي كراتي وديري، حين انتقل الأول من مقره في وسط البلاد إلى الجنوب حيث مقر ديري بحسب قسمة سابقة بين الطرفين كتسوية لنزاع مسلح سابق. يتابع المصدر بأن وساطة أنهت القتال بين الطرفين مع تحقيق كراتي لهدفه وهو الاستقرار في مناطق الجماعة في ولاية جوبالاند رغما عن خصمه أمير الجماعة ديري. وبشكل عام فصعود كراتي يرتبط بتراجع مكانة وقدرات جماعة الشباب بعد أن فقدت العديد من قادتها العسكريين البارزين، الذي يتهم كراتي بالتورط في اغتيال بعضهم من خلال التعاون مع أجهزة المخابرات الإقليمية والدولية على مدار أعوام منذ عام 2001. وربما قد يحصل على عفو حكومي مثل العشرات من قادة جماعة الشباب المهمين، ومنهم مختار روبو الذي شغل قبل عام 2013 منصب نائب أمير جماعة الشباب، وزكريا حرسي رجل مخابرات الجماعة القوي السابق، وغيرهم.